السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ بقى ونقول بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفك بها الكرب وتحل بها العقد. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. النهارده بقى فتحت التلاجة ملقتش فيها حاجة. قلت ايه، اروح اجيب شوية طلبات من السوق. طبعا من السوق شربين. الاسعار ايه ما اقولكمش، الاسعار عالية خالص خالص خالص. يعني الحاجة بدل يعني مثلا تروحي تجيبي حاجة ب2 جنيه، بعدها تاني يوم تروحي تجيبها ب10 جنيه ب15 جنيه. الاسعار راحت في دنيا تانية خالص خالص. آه فطبعا بقى كل يوم بسعر، يعني مثلا انت بتجيبي بسعر دلوقتي، تاني يوم بتجيبي بسعر تاني خالص. فطبعا بقى فتحت التلاجة. انا طبعا كل اسبوع بجيب الطلبات بتاعة البيت عامة. يعني ما بحبش ان انا اجيب حاجات للبيت من بره من الشارع. لا، انا على طول بروح اجيب الطلبات، بتفضل عندي من الاسبوع للاسبوع. وطبعا ما بحبش ان انا اجيب حاجة على حاجة. لا، بحب ان انا اخلص الطلبات بتاعتي كلها، وبعد كده بقى بجيب ايه على جديد، عشان ما فيش حاجة في الايام اللي احنا فيها ديت، ما فيش حاجة تبوظ وكده. يبقى كل حاجة ايه مرتبة كده، وكل حاجة طازة وفي وقتها. يعني من الاسبوع للاسبوع. وعامة يعني مش بجيب من الاسبوع للاسبوع، لا عامة يعني بجيب ايه على طول كده. يبقى البيت بتاعي ما بحبوش يكون خالي من اي حاجة، لازم تكون الحاجة عندي موجودة. فانا بحب ماما اخلصها فاقوم رايحة جايبة بقى إيه كل حاجة بتاعت الاسبوع. طبعا بقى إيه الاسعار راحت في دنيا خالص. ربنا يسترها يا رب من الايام اللي هي جاية، اللهم امين. فقلت لازم ان انا اروح السوق واجيب شوية طلبات يبقوا موجودين عندي في التلاجة. طبعا بقى جبت الطلبات مش يعني جبت طلبات اللي هو الغدا بتاع النهاردة، واللي هو الحاجات دي. طبعا جبت معاكم اللي هو السمك دي سمك اللي هو البلطي، وسمك بوري. طبعا انا جايبة السمك البلطي جايبة فيه كيلو عامل 60 جنيه. وجايبة برضو معايا اللي هو البوري عامل 100 جنيه. يعني في بقى بوري ب80، اقل حاجة ب100 و120 و130 والكلام من ده. انا عايزة اقولك كانت اقل حاجة في السمك كان اللي هو القمرة. طبعا القمر دي كنا بنجيبها بكام؟ كنت افتكر ان انا كنت بجيبها ب40 جنيه وب45 والحاجات دي. لا، دلوقتي القمرة بقت اغلى من البوري. يعني هي متلجة وبقت اغلى من البوري. طبعا الكيلو عاد فيها ب130 جنيه. فجبت بقى اللي هو البوري جبت كيلو على ايه، على كيلو ونص ايه شبار، اللي هو الشبار البلطي وقلت يبقى غدا بقى ايه غدا النهارده. زي ما انتم شايفين كده، في بياكل بوري وفي بياكل ايه اللي هو الشبار البلطي. طبعا وجبت برضو معايا اللي هو الممبار. طبعا زي ما انتم شايفين كده انا جايباه متنضف جاهز. طبعا بقى اغسله بقى وهنضفه. جايبه الكيلو فيه ب110. وطبعا جبت بقى طبعا فلفل اللي هو الحر، وفلفل اللي هو البارد. عايزه اقولك الكيلو جايباه ب20 جنيه. وجايبه البتنجان، يعني الكيلو البتنجان كان ب5 جنيه، جايبه الكيلو ب15 جنيه. حاجه ربنا يسترها يا رب. وجايبه برضو معايا اللي هي البطاطس. البطاطس الكيلو عامل 25 جنيه. وجايبه بقى طبعا معايا شبت وبقدونس عشان ايه اما اجي احشي الممبار وكده. وجايبه برضو معايا جزر. جايبه الكيلو ب5 جنيه. يعني انا جايبه كيلو جزر قبل كده كان عامل 20 جنيه، جايبه الكيلو ب5 جنيه. طبعا انا بحب ان انا اجيب المرقه. فطبعا بقى انا كان عندي علبه، فقلت لا لازم ان انا اجيب ايه مرقه برضو يبقى عندي. بحب الحاجه تبقى عندي موجوده، ما بحبش ان انا اروح اجيب على طول من الدكان. وطبعا جايبه اللي هو الخيار البلدي، على اساس بيقولوا بلدي بس هو مش بلدي. ما فيش خيار بلدي دلوقتي الا في الصيف بس. دوت الخيار اللي هو الصوب. تشوفيه تقولي بلدي بس هو طبعا مش بلدي، ما بقاش البلدي الا في الصيف بس. وطبعا بقى بحب اجيب برضو بالكرتونة الصابون. فقلت ايه اجيب ايه تشكيلة اجرب اللي هو الاخضر وقمت جايبه معاه ايه اللي هو صابونتين سمرة وكده. انا بحب اجيب برضو بالكرتون عشان ما احبش ان انا اروح الدكان خالص. وجبت برضو ايه اللي هو ربع كيلو سلك، ولا ناعم ولا خشن، وسط يعني.
وجايبة معايا برضو اللي هو الاوكسي والاريال. طبعا انا بجيب الحاجات ديت للغسالة العادية، لكن انا ما فيش عندي غسالة عادية، لا انا عندي غسالة اللي هي الاوتوماتيك. فبجيب لها بالشكارة يعني 10 كيلو او 15 كيلو الكيس يعني، بتفضل عنده مدة. وجبت برضو معايا اللي هو الطبقين الجلاش دول جايباه، بحب اجيب الجلاش برضو اللي هو السايب. وجايبة برضو الكنافة. طبعا الكنافة عايزة اقولك الكنافة ديت جايبة الكيلو ب40 جنيه. يعني كنت بجيبها ب20 جنيه، الوقت جايباها ب40 جنيه. طبعا انا بحب ان انا اجيب الحاجة ديت بتبقى سايبة، وبحب احطها في الفريزر تبقى موجودة عندي. زي ما انتوا شايفين كده. ربنا يستر يا رب من الايام اللي جاية، اللهم امين. ربنا يفرحنا ويفرح المسلمين ويجعله رمضان سعيد علينا وعلى أمة محمد، اللهم امين. ما شاء الله. مع السلامة، باي باي.